اذا مشاهدي قناة شوف تي في، اهلا وسهلا بكم في بث مباشر هنا من مدينة الدار البيضاء. اكيد يحضر معنا بطل رياده التحدي والخوارق سي عزيز الصالحي. اكيد الجماهير المغربية كلها كتعرف هذا البطل وما قدم للرياضة المغربية، وكذلك الحب ديالو والعشق ديالو والحضور ديالو الدائم لمسانده اسود الاطلس في مختلف المحافل الدولية والمباريات. اكيد الحدث اليوم هو فوز المنتخب الوطني المغربي الرديف بقيادة طارق السكتيوي على منتخب جزر القمر كاس العرب 3-0. عزيز بدا مرحبا بك على قناة شوف تي. سمير، شوف، شكرا ديما شوف تي في، شكرا. صبحت دارنا شوف تي في ديما، les messages، المفاجآت، كل شيء شوف تي في، قلبي معكم. عزيز، كيفاش بدا عشتي الاجواء ديال الانتصار ديال اليوم ديال منتخب سكيتيوي امام منتخب جزر القمر؟ الحمد لله تمتعنا، فرحنا الحمد لله. شكرا سكيتيوي، عزل واحد اللاعبين اللي خصهم يكونوا فعلا. راه كنا ناقشنا عليهم سامي شحال هذه. عجبني الحال، كانت كره جميله، كان كلهم متحكم في هذا، كان جماهير حتى هي في المدرجات، كان كل شيء زوين، ثلاثة البيوت زوينه، الحمد لله بخير وعلى خير. هذا الفوز هذا غيمكننا بثقة في النفس، الفرحه، بزاف د الحوايج الحمد لله. حتى الكره لمست ديال مجهود جبار الملاعب المغرب، والحمد لله حنا ديما زوينين، ديما المغاربة كبار. واخا عزيز، شفنا كاين مؤخرا مباريات ديال المنتخب الوطني المغربي بقيادة وليد الركراكي، كنتي كتفرج ولكن كنتي كتفرج بعصبيه، لكن المباراة الاخيرة يعني الانتصار ديال المنتخب الوطني ب 5-0 هو اللي خلى شفنا يعني الضحكة والفرحه. واخا عزيز، يعني كما قلنا شفناك مقلق في اخر مباريات ديال المنتخب الوطني ديال الركراكي، شنو السر وراء هذيك التقليق؟ عندنا لاعبين من احسن اللاعبين، من احسن الفرق في العالم كيلعبوا بالاحتراف، النتيجة تكون ديما طالعه، لانه الحمد لله المنتخب بجميع المكونات ديالو فريق قوي، كيخص تكون نتيجة كبيرة نظرا terrain جديد، جمهور جديد، سلسلة جديده، دعم جديد. كي كتكون نتيجة كنفرحوا، ولكن باش كتكون niveau ديال المغرب تبارك الله مستوى طالع، وفريق الخصم ما عندوش الاحتراف قدنا، ما عندوش امكانيات بحالنا، ما عندوش البلد ديالو بحالنا، الحمد لله كانت تكون نتيجة 3-4. تعودنا على 3-4 لانه عندنا فريق قوي، عندنا من احسن défense، من احسن اللاعبين في العالم كيتواجدوا الحمد لله. دير اساسا انت شتي حكيمي راه ربما تظلمت في كره احسن لاعب في العالم، عندك من احسن اللاعبين، ما بقاش كتقنعنا واحد جوج ولاعبين كيقراو اللعب ديالنا، خصنا نغيروا من اللعب ديالنا. والركراكي بالعكس غادي مزيان، انا بالعكس ماشي من ضده، معاه، انا كنراعي الركراكي، انا مع الركراكي في السلبي والايجابي، انا ماشي مع الركراكي في الربح، انا معاه في السلبي والايجابي، لانه ال résultat اللي دار في قطر دار بزاف وما خسرش، كيربح، كيف ننتقد الركراكي؟ النتيجة ديال 5-0 بينوا لاعبين، شافوا الجمهور تقلق، ما قنعتوش النتيجه، بدلوا الخطة. والفرقة اللي لعبنا وربحنا ب5 وعلى من الاولى، غير حنا لعبنا كره، دخل اللاعبين اللي التجربة والخبره، كنا احسن منهم الحمد لله. ما بقاتش كتسهر قدامنا حتى شي حاجه، ما بقاتش كتعور قدامنا حتى شي حاجه. سميتنا المغرب، كاين مجموعات كيضربوا حساب ما يطيحوش معنا الحمد لله. وقتنا كرويا، ماشي زعما بالخدمه، بالاعمال، بالمجهودات، بالناس اللي في عدم اختصاص. شكرا لسيدنا الله ينصرو، شكرا للقجع، جاب عدم اختصاص، جاب ناس ديال الاختصاص باش وصلنا هذا ال niveau. هادي شحال ما كانوش ناس السي سمير ديال الاختصاص، كانوا ناس غير الواسطه. دابا جابوا الناس اللي قارين كيفاش كيحطك الموضوع كي خصك تطرق، وهذا الشيء اللي كاين الحمد لله. عزيز، اكيد كنا عشنا الافتتاح ديال الملعب طنجه، كيفاش جاك هذا الملعب هذا؟ والله العظيم خويا سمير، شوف، خلي العاطفه، كنهضر معك بالمنطق، لانه العاطفة نفختنا ومشينا بالعاطفه شحال هذه وما درنا والو. كنهضروا بالمنطق. ماشي انا مغربي غنشكر بلدي، العمل ديال بلادي هو اللي خلاني غنشكرها. terrain بهر العالم، بهر بزاف د الحوايج. تفاجئنا فاش دخلنا، كنسحب راسينا ماشي في المغرب، ونهضروا في الواقع. اقسم بالله العلي العظيم terrain جميل من جميع المقاييس. في راسك سريت من دخلت المنصه، لقاوني بعض الزملاء ديالي ديال الجامعه، شكرا لهم، لقاوني العدد ديال الناس ودخلوني، حيت عارف اني كنهضر في مواقع، وراوني البلايص، شي تصورت هذاك الشيء ديال المنصة والداخل، وداك الشيء جميل بزاف الحمد لله. خصنا نقولوا الكلمة ديالنا لانه قدينا بزاف الحاجات الرياضية غادا مزيان، كنتمناو كاس افريقيا. دابا شوف سي سمير، كونوا منطقيين بلا ما نطوروا الهضره، كاس افريقيا ديالنا حبه ولا كره، باش ما جيتي خص يكون عندنا السير كاع تنطلبوه كاس افريقيا. تجيب ما تجيب شغلك هذاك، الاعتزال باش تعزل باش تجيب هذاك الشيء كتحمل مسؤولية، ولكن الكاس خدمنا. خاصو يبقى. المجهودات اللي قمنا وضحينا وهذا الكاس كرويا غيبقى، ماشي بالعنف ولا نستحقوا. غنستحقوه بالمجهودات اللي قمنا بهم، باللعب، بالمهارات ديالنا. خصو يكون عندنا الكاس. مسؤولتك الركراكي، دبر راسك انت، كنحبوك حنا معاك في الصدر، ولكن الكاس غيبقى على الاستحقاق، الجداره والاستحقاق، بالكره، بالعزيمه، باي طريقه. وكنتمنى من الجمهور المغربي، تيرانات كبار، من احسن تيرانات، كي خصنا نحترموهم، كي خصنا نجمعوا بزاف د الحوايج ديالنا. شو دابا ذاك النهار الرجاء، والله العظيم نخرجوا ندخلوا. اخويا سمير، اعتذروا لي بعد المتابعين، الرجاء هذه 3 ايام لقيتهم تجمعونا في عين السبع، عطاو الدم، وحق الله على جماهير الرجاء جمعوا عطاو الدم. كاع الجماهير ديال المغرب كيديروا هذا. انا كنتمنى من الجمهور المغربي، terrain من جميع المقاييس خصنا نحترموه، خصنا نضربوا قدوة الناس، خصنا نقيوه، خصنا نحترموه، خصنا نجمع. حشومه نوقفوا فوق الكرسي، راها حشومه. وتيرانات كي خصنا نحترموهم. راه جايين غيولوا يلعبوا عندنا عصبه الابطال ديال اوروبا. الملاعب اللي عندك غادي يجيبوا لك ابطال، غيجيبوا لك بزاف د الحوايج. كي خصنا نضامنوا مع المنتخب ونضامنوا في المسائل اللي خصنا نحترموا الملاعب، نضربوا message للوليدات الصغار. وهذا سمير جاي الخير لقدام، وان شاء الله هذا الكاس ديال كاس العرب كنتمنى كاينه المفاجاة وغادي نقول الكلمة ديالنا. ولكن كنتمنى بعض الاعلاميين، بعض المواقع، ماشي كل شيء، كنضربوا بعض المرة كنخرجوا ندخلوا، كندخلوا في اللاعبين وكنضربوا المدرب. لا، حنا دابا ديال الفرح، خصنا نبقاو في الفرح. امتى نضربوا؟ هو تكون شي حاجة اللي ما شرفتش بينا وما درناش الخدمة ديالها وما قضينا والو، ندخلوا في الموضوع. حنا غادي في الفرحه، حنا غادي في الطلعه، خصنا كلنا نكونوا طالع، ماشي شي طالع شي هابط. حنا بغينا نضامنوا حتى المواقع ديال حتى الفيسبوكيين، نشكروا الركراكي، نشكروا اللاعبين، حيت كيربح ما كيخسرش، ما نقدرش نتاقدوا. جيت تقرب علاش عاد نوضوا نعرقلوا الامور. خصنا نضامنوا، نبقاو ونحترموا الفريق ونحترموا الخصم. ولاعبين راه تاعهم عندهم تليفونات، راه كيشوفوا المعيور وكيأثرهم. وشحال من لاعب كيجي للمغرب كيفرحوا باش نجرحوا. انا لا، كنتمناو من الفيسبوكيين، لاعبين شجعوهم، ضامنوا معاهم. وانا كنبغي كاع الجمهور يكون سمير يكون ايجابي ليس سلبي، وديما انتقاد البناء ما كاين مشكل، ماشي انتقاد الرياب الهدام بزاف د الحوايج. انا من وجهه النظر ديالي كمشجع كنتمنى المشجعين يتضامنوا ويصبروا، وظلمي عزيز عليا حتى هو بذل مجهود، كنتمنى له شي تكريم. كنتمنى الجامعة دير شي التفاته مع ذاك السيد، عمره 60 عام، 40 عام ديال التشجيع، وتابعوا عزيز الصالحي، ديروا معنا شي التفاته، ماشي فلوس شي حاجه، غير واحد التقدير اللي نكونوا المنصة ويكون عندنا الملابس الجديدة اللي غتكون ديال la Coupe du monde على كاس افريقيا. بغينا ندخلوا بواحد اللبس جميل منور، حنا كنفصلوا فيه، وكنتمناو الجميع تكون في الجنب ديالنا. وخو سمير، حنا فرحانين القدوة لهذه البلد الشريفه. تبارك الله عليك عزيز. اذا مشاهدي قناة شوف تي في، وصلنا للنهاية ديال البث المباشر، على امل اللقاء بكم بث مباشر اخر.